السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في تتمة سيري دي زوند ميكانيك بروغريسيف. واليوم غنشوفو في هذا الفيديو ليكزارسيس نيميرو 6 اللي هو مقتطف من الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2018 مسلك العلوم الفيزيائية. نبداو على بركة الله. Détermination de la célérité d'une onde ultrasonore dans un liquide. Les ondes mécaniques se propagent seulement dans un milieu matériel. كيف ما شفنا أن الموجات الميكانيكية تنتشر فقط في الأوساط المادية، أي واحد الوسط solide أو لا liquide أو لا gaz. Et leur célérité croît avec la densité du milieu où elles se propagent. ولا célérité ولا vitesse كتكبر من كتكبر ليا لا دونسيتي أي الكثافة. كل ما كانت الكثافة ديال داك الوسط كبيرة كل ما كان لا سيليريتي كذلك أكبر. ردوا البال بأن بعض المعطيات اللي كيعطيوها لنا في لي لونسي ديال ليكزارسيس ما كتكونش عشوائية، كتكون عندها واحد الدور في شي سؤال من الأسئلة. Pour déterminer la valeur approximative de la célérité Vp d'une onde ultrasonore dans le pétrole liquide, on réalise l'expérience suivante. Dans une cuve contenant du pétrole, on fixe à l'une de ses extrémités deux émetteurs, E1 et E2, qui sont reliés à un générateur GBF. هذا هو الكوف كنربطو فيه جوج ديال لي émetteurs E1 و E2 اللي بدورهم ربطناهم مع واحد الجينيراتور. À l'instant t0 égale à 0, les deux émetteurs émettent chacun une onde ultrasonore. يعني في اللحظة t كتساوي 0 هاد لي زيميتور كيبعثوا ليا واحد الموجة فوق صوتية أي لي ultrasonores. Une se propage dans l'air et l'autre dans le pétrole. وحدة كتنتشر ليا في الهواء tandis que الأخرى كتنتشر ليا في البترول. À l'autre extrémité de la cuve, on place deux récepteurs R1 et R2. يعني في l'extrémité الأخرى الجهة المقابلة كنربطو واحد جوج ديال الأجهزة اللي هو الريسبتور ديال هاد الموجة اللي حنا رسلناها R1 و R2. L'un dans l'air et l'autre dans le pétrole. Les récepteurs sont à une distance L des émetteurs. المسافة اللي كاينة ما بين l'émetteur و الريسبتور هي L. On visualise sur l'écran d'un oscilloscope les deux signaux reçus par R1 et R2. هاد الأجهزة كنربطوهم مع واحد الأوسيلوسكوب اللي كيسمح لنا بالرؤية ديال داك الموجة، بحيث ملي غتوصل ليا ال E1 غتبان ليا في الشكل، وملي غتوصل ليا ال E2 كذلك كتبان ليا في الشكل. نمروا الآن السؤال الأول. Les ondes ultrasonores sont-elles longitudinales ou transversales? Justifiez. قبل ما نجاوبوا على السؤال نشوفوا شنو كنقصدوا بلوند لونجيتودينال او ترانسفيرسال. لي تيب ديال لي زوند عندنا جوج، كاينه ترانسفيرسال و لونجيتودينال. بالنسبه للوند ترانسفيرسال كيكون عندي لا ديريكسيون دو لا بيرتورباسيون perpendiculaire أي متعامد مع الديريكسيون دو بروباغاسيون دو لوند. ديريكسيون دو بروباغاسيون هو اتجاه ديال الانتشار اولا فين مشات هذيك الموجه. يعني ملي كيكون عندي التعامد على هذا الشكل هذا تنقول بان لوند اللي عندي اون ترانسفيرسال، في حين ملي كيكون عندي التوازي اي هذه لا بيرتورباسيون عندي الديريكسيون دو لا بيرتورباسيون كيوازي الديريكسيون دو بروباغاسيون. كيف ما كتلاحظوا اتجاه فين غادا الموجه لهاد الجهه والتشوه عندنا كذلك لهاد الجهه، ماشي طالع لنا الفوق ولا. اذا هنا كنقولوا لوند لونجيتودينال. نشوفوا مثال اخر ديال النابض، كتلاحظوا هنا كيبان لكم الفرق، هذه هي اوند لونجيتودينال، في حين عندنا هاد الموجه هذه هي اوند ترانسفيرسال، بيسكو هنا عندي التعامد، هاد الديريكسيون ديال التشوه الفوق والديريكسيون ديال الانتشار لهاد الجهه، في حين هنا التشوه عندي هكذا وكذلك الانتشار نفس الاتجاه. من هنا تنقولوا بان عندي لوند لونجيتودينال، وهذا هو الشكل اللي كيشبه لنا الشكل اللي خرج لنا في داك لوسيلوغرام. إذن من هنا تيبان الجواب أن لوند ألتراسونور هي أوند لونجيتودينال. وعلاش؟ لأن
La direction de la perturbation est parallèle à la direction de propagation de l'onde. نشوفوا دابا الآن سؤال تاني. En exploitant la figure 2, déterminer la valeur du retard temporel taux entre les deux ondes reçues. المعطيات اللي عطيناها لنا هي هادي، عطينا ال عطينا الفيتاس ديال لير، عطينا كذلك sensibilité horizontale أولا الحساسية الرأسية. لا sensibilité horizontale كنقصدو بها السلم ديال هاد لوسيلوغرام هذا، أي كل تدريجة شحال كتساوي ليا. مادام قالوا لي sensibilité horizontale يعني horizontalement هكذا، وإلا قال لي vertical يعني هاد كل تدريجة بهاد عمودية شحال كتساوي ليا. هنا عندي 2 ملي سكوند باغ ديفيزيون، يعني كل ديفيزيون كتساوي ليا 2 ملي سكوند، وهما طلبوا مني طو الغوطار طومبوريل شحال كتساوي ليا. حنا كنعرفوا ان الغوطار طومبوريل هو بشحال تاخرت ليا هاد الموجه هادي. ملي كنشوفوا ها الموجه فين، ها الموجه الثانيه فين، التاخر بيناتهم هي هاد المده هادي. اذا حسبنا من نهايه الموجه او الا حسبنا من البدايه ديال الموجه، ملي كنجيو نشوفوا كنلقاو جوج تدريجات، وكل تدريجه كتساوي ليا 2 ملي سكوند. اذا طو كتساوي ليا جوج اللي هي جوج ديفيزيون فوا لا سنسيبيليتي اوريزونتال 2 ملي سكوند باغ ديفيزيون. ديفيزيون كتمشي ليا مع ديفيزيون كتبقى ليا ملي سكوند اللي هي اصلا الوحده ديال هاد الغوطار طومبوريل. واضح؟ إذا النتيجة هي 4 ملي سكوند. Question 3. Montrez que l'expression de taux s'écrit sous هاد لا فورم هادي. نذكرو بطو. هنا الشكل ديال الموجة في واحد اللحظة T1 وشكل الموجة في واحد اللحظة T2، أو بمعنى آخر ملي تكون في اللحظة M وملي تكون في اللحظة M'. الغوطار طومبوريل ما بين النقطة M' و M هي هاد المدة اللي عندي هنا، بمعنى آخر هي T2 ناقص T1، أي T الكبيرة ناقص T الصغيرة، هي هادي اللي عندنا هنايا. ولكن حنا ما عارفين شكون هي اللي الطون ديالها كبير، واش ديال ليغ ولا ديال البترول. هما قالوا لي واحد المعلومه بان الميليو منين تيكون دونس لا فيتاس ديالو كتكون كبيره، وحنا كنعرفوا ان البترول تيكون بلو دونس كو ليغ. البترول بلو دونس كو ليغ يعني الفيتاس ديال البترول غتكون كبر من ديال ليغ. لحد الان واضح. حنا عندنا واحد العلاقه اللي كتقولنا بان الفيتاس كتساوي هي المسافه على الزمن. كل ما كانت الفيتاس كبيره لو طون كيصغر. اذا مادام الفيتاس ديال البترول كبيره دونك لو طون ديال البترول غيكون صغر من لو طون ديال ليغ. الى حد الان واضح. الا جينا نشوفو طو دابا شنو غتكون كتساوي لي؟ غتكون كتساوي لي تي ديال ليغ موان تي ديال البترول. ومن العلاقه السابقه نقدروا نخرجوا تي ديال ليغ راه هي المسافه على السرعه، لان السرعه كتساوي المسافه على الزمن. اذا خرجنا الزمن غتكون هي المسافه على السرعه. المسافه اللي تيقطعها هي ال على السرعه ناقص المسافه على السرعه ديال البترول. دوزو السؤال التالي. Trouver la valeur approchée de la célérité VP. انطلاقا من هاد العلاقه السابقه نقدروا نخرجوها. اول حاجه شنو خصني ندير؟ انا باغي الفي بي، باش نحيدها نحيد الان. ديما كنبداو بهذا الشيء اللي فيه الضرب. هذه مضروبه عارفينها مضروبه، اذا نرجع لهيه تولي قسمه. هذه نردها للجهه الاخرى. الا رديت هذه الجهه الاخرى هي سالبه ورديتها لهنا تولي بلس. الى حد الان مزيان. هذه نحيدها نردها للجهه الاخرى هي موجبه غتولي سالبه. دابا بقات لي غير الفي بي. الا بغيت نخرجها خصني ندير المقلوب، ولكن المقلوب ما كنديرو حتى نوحد المقامات. هذه في هذه هي في دلاغ في ال، وهذا في هذا ناقص هذا في هذا. هذه هي لا غولاسيون.
دابا ممكن نديرو المقلوب. الا قلبنا هادي غنقلبو حتى هادي. واضحه. صافي توصلنا للعلاقه النهائيه. دابا بقات لنا غير لابليكاسيون نيميريك. الفاد عوضناها بالقيمه ديالها، الال عوضناها بالقيمه ديالها، طو عوضناها كذلك بالقيمه ديالها، وكنلقاو النتيجه التاليه.